اليوم ما شاء الله تبارك الله عندنا شيء مختلف، تنجيد ورش ديكورات لمارسيتس اس 450. ما شاء الله تبارك الله، شايفين كيف التنجيدة؟ ما شاء الله تبارك الله، قريبة مرة من تنجيدة الوكالة. طبعا ده التنجيد حقنا كامل، احنا اللي منجدينه. الابواب كانت طبعا كلها باللون الاسود لانها استيراد السيارة. ما شاء الله تبارك الله. طبعا الجلد الخلفي حق المقاعد، الابواب، ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله.